اذا عندك business B2B في 2026 ومازال ما عندكش هادي، على بالي بلي راح تفشل. وبكلمه هادي ماشي معناتها تبوستي اكثر، ماشي معناتها تكوبي واش يديروا les concurrents تاوعك، قصدي vraiment تكون عندك une stratégie marketing digital تاع الصح. Parce que معظم الشركات تاع ال B2B ما راهمش يفشلوا على جال ال produit ولا ال service تاعهم عيان، راهم يفشلوا parce que ما يفهموش مليح ال market تاعهم، ما يعرفوش مع من راهم يهضروا، ما يعرفوش كيفاش يبوزيسيونيو ال business تاعهم بطريقة تخلي الناس vraiment يعطوهم ال attention تاعهم. راهم يحاولوا يبيعوا لكاع الناس، وفي ال B2B هاد العفسة معناتها عمرك لا راح تكبر ولا تقدر تنجح. لحقنا وين نشوفوا des entreprises يطلقوا ads بلا ما يديروا même pas research تاعهم، يحطوا في ال content بلا ما يكون عندهم message clair، يكوبيو des tactiques من اسواق واحد اخرين، من بعد يقول لك علاش حتى حاجة ما راهي تمشي. لازم تفهم باللي ال B2B growth vraiment ماشي حاجة تاع زهر ولا عشوائيه، كلش يبدا بال market understanding وال audience positioning، ومن بعد تبني système يدور كاع على الطريقة اللي ال buyer تاعك vraiment يفكر بها. Donc اذا راك حاب صح ال B2B business تاعك يكبر، حبس ما تخدم بعشوائيه وتقعد تسنى في الزهر. ابني la stratégie تاعك هي الاولى قبل ما تزيد تصرف يا لو كان دينار واحد، ودرس ال market تاعك قبل ما تلونسي حتى ad. خليني نعرفك بشهراتي، شركة جزائرية مختصة في ال marketing digital les entreprises B2B، خاصة في la génération de prospects. وبالشهراتي تخدم لك stratégie de marketing digital مدروسة وتخلق لك un système اللي يحقق لك نمو مستمر للشركة تاعك. ما عليك غير تعمر ال formulaire اللي راهو لتحت، قلنا وشنو هو l'entreprise تاعك، وشنو المشاكل اللي عندك، وشنو هما الاهداف ديالك. من بعد حنكونتاكتيوك وحنقولوا لك exactement كيفاش حنبنيو لك هذا ال système وكيفاش حيولي ال projet تاعك من على 6 شهور. سلام.